مرحبا، أهلا فيكم في أول توتوريال عن اللايت روم وكيف نستخدم اللايت روم وشو الأدوات اللي ممكن نستخدمها في اللايت روم. ففي الفيديو هذا راح نتعلم نحن كيف ممكن نستخدم الأدوات داخل اللايت روم ولشو هي تستخدم، والأهم من هيك راح أفرجيكم الطريقة اللي أنا بعدل فيها الصور تبعتي. وللناس اللي عندهم خلفية في اللايت روم خليكم معنا لأنه في تريكس وشغلات ممكن انت ما تكون عارفها، فراح أعطيها بالفيديو هذا، فخليكم تون وخلينا نروح على اللايت روم. طبعا بعد ما دخلنا على اللايت روم نحن في عنا اللايبراري. من هناك في عنا بالزاوية الشمال إشي اسمه import، فنحن بنكبس على الامبورت وبنعمل import للصورة تبعتنا. طبعا بعد ما عملنا import للبيكتشر ودخلنا على الديفلوب راح نلاقي انه في عنا كتير سيت ابس ممكن نحن نستخدمه، اللي هو البيسك، التون، الكلر والكلر جريدنج والديتيلز، وعندك اللينس كوركشن والترانسفورم والافكت والكاليبريشن. نحن راح نبلش فيهم من فوق وننزل فيهم لتحت، فخليكم معنا. اولا البيسكس، نحن بالبيسكس ما بنعمل تعديل على الالوان، نحن بس بنصحح وبنعطي افضل اضاءه ممكنه للصوره تبعتنا. طبعا اول خطوه واهم خطوه لازم نبلش فيها اللي هي الوايت بالانس. فبناخذ التول تبعتنا تبعت الوايت بالانس وبنبلش نحرك فيها على الشاشه، بنحاول نلاقي مكان يكون نيوترال كلر فيه، يعني الوان محايده، ما تكون احمر اصفر والشغلات هاي، لا تكون لون سكني. ونكبس عشان يعطينا ايش؟ الكوركشن تبعت الوايت بالانس. بعد ما عملنا الوايت بالانس راح نشوف انه في عنا اللي تحتيها اشي اسمه التون. التون بتكون من الاكسبوجر ومن الكونتراست والهايلايتس والشادو والوايت والبلاك. كبداية الاكسبوجر هو كمية الإضاءة اللي راح تكون موجودة عندي في الصورة، هل أنا حاب أزيدها أو أنا أخففها. بعد هيك بيجي عنا الكونتراست. الكونتراست هو عبارة عن تزويد أو إشباع للصورة من ناحية الشادو ومن ناحية الألوان تبعتها. وبعد هيك ننتقل للهايلايتس. الهايلايتس هي بتتحكم في كمية الإضاءة اللي موجودة أساسا في الأماكن المضيئة في الصورة تبعتنا. فعلى سبيل المثال لو سحبنا الهايلايت راح ننتبه إنه عندي أنا السماء أعطتني إضاءة زيادة. طبعا بعد هيك بنيجي للشادو. الشادو بصحح الأماكن اللي فيها دارك سبوتس، أو خلينا نحكي أماكن معتمة، فأنت يا بدك تخففها يا بدك تزود الأماكن المعتمة هاي تبعتك. طبعا نيجي للوايت. هسا الوايت عبارة عن كمية الإضاءة اللي نحن بنسمحها للهايلايتس إنه تاخدها، ونفس الشيء البلاك اللي هي كمية التعتيم أو الدارك أو الظل اللي نحن بنعطيها قاعدين للشادوز. تمام. بعد هيك خلينا ننتقل لإشي اسمه texture والclarity والدي هيز. هسا التكستشر بيتحكم في كمية الشاربنس اللي موجودة عندي في الصورة، أما الكلاريتي فهو بيتحكم في كمية الإضاءة اللي بالصورة والشادوز وبرضه الشاربنس، وبيعطيهم كلياتهم مع بعض وبيعمل لنا إيش؟ إشي اسمه اللي هو الكلاريتي. أما الدي هيز فلما يكون في عنا نحن صورة مغبشة فممكن نستخدم الدي هيز عشان نعطيها شوية أو نحاول نطلع أكبر قدر ممكن من التصحيح للصورة هاي. طبعا الدي هيز يفضل إنه ما تستخدمه في الصور العادية اللي أنت بتصورهم، يعني أنت الصورة عندك الكواليتي فيها تمام، ما في داعي تعمل أي إشي للدي هيز، تتركه زي ما هو. طبعا خلينا ننتقل نحن هسه للفايبرنس والساتوريشن. شو هم الاثنين؟ لأنه في كتير ناس بخربطوا ما بيناتهم، ويعني الكل بيحاول يفهم شو هم، فخليني أفهمكم شو هم وشو الفرق بيناتهم. الفايبرنس بيعطيني كمية ألوان في الصورة زيادة، بس بحيث إنه هو بيحافظ على السكين تون. فإذا لو كان عندي شخص أنا في الصورة وسحبت الفايبرنس فهو راح يحافظ على اللون تبع السكين تبعت الشخص، فما راح يسمح لك إنك تعطي كمية ألوان زيادة، over saturation خلينا نحكي. تمام. بس وممكن يوصل لمرحلة إنه حيعطيك over saturation. أما الساتوريشن فهو بيعطيك كمية ألوان زيادة مهولة، يعني بخلاف أي إشي تاني. في عندك سكين، في عندك شخص، هو بس بيعبي ألوان زيادة، فهذا الفرق اللي ما بيناتهم. خلينا نحسن الإضاءة هسه في الصورة ونعمل البيسكس وبعدين بننتقل للستيب اللي بعديه، فخليكم معي. طبعا كبداية أنا بحب أخفف شوي الإكسبوجر. الكونتراست ما بحب أصيبه أنا، لأنه راح أشرح لكم بعدين ليش أنا ما بحب أصيبه. الهايلايتس دائما أنا بحب أخففهم. الشادوز ممكن نزودهم شوية عشان الأماكن هاي تبين. الوايت برضو راح أسحبه شوي هيك نتفة خفيفة، والبلاك بدي أسحبه. بعد هيك أنا بحب أعطيها شوية texture.
طبعا هيك الصورة قبل وهيك صارت بعد. فنحن بس عدلنا شوية شغلات في البيسكس، لسه ما لعبنا في الألوان، نحن بس أعطينا تصحيح للإضاءة. فهيك قبل هيك بعد. طبعا هسه ننتقل للشغلة الثانية اللي هي أصعب إشي ممكن يكون في اللايت روم، اللي هو التون كيرفز. شو هم التون كيرفز؟ هسه التون كيرفز عبارة عن كونتراست، يعني هو بيعطيني أو بيحسن لي الكونتراست تبعي في الصورة. والكيرفز بتكون من 4 شغلات اللي هم الشادوز والدارك سبوتس واللايتس والهايلايتس. فعلى سبيل المثال يعني ممكن نعمل هيك هيك وهيك. فأنا قاعد بعمل حرف اس هنا مثل هيك، رح ننتبه إنه الصورة تغيرت. شايفين كيف؟ يعني أعطتني كونتراست. فالكيرفز عبارة عن كونتراست، فعشان هيك أنا في البيسكس ما عدلت الكونتراست، لأنه أنا راح أعدل فيه وين؟ في التون كيرفز. طبعا إحنا بنقدر نعمل التون كيرف لكل لون، اللي هو الريد والجرين والبلو. ننتقل للمرحلة اللي بعديها اللي هي الكلر. طبعا الكلر بتكون من 3 شغلات اللي هم الهيو والساتوريشن واللومتريك. نبلش بأول وحدة الهيو نحن بنغير اللون الأحمر تبعنا على سبيل المثال، وحابين نعمله برتقالي أو حابين نعطيه شوية صفار، فنحن بنتحكم في نوعية اللون تبعنا شو بدنا نعمله. والساتوريشن اللي هي كمية الإشباع تبعت اللون نفسه، فنحن حابين نعطيه إشباع زيادة للون ولا حابين نخفف الإشباع هذا. اللومتريك اللي هو كمية الإضاءة اللي راح تكون موجودة في اللون تبعنا. فخلينا نعمل إيديت للكلر ونشوف كيف ممكن نغير الصورة. على سبيل المثال هون أنا عندي الكرميد، فأنا حاب إني أعمله على برتقالي، والبرتقالي تبعي حاب أعطيه شوية حمار مثل هيك، والأصفر بدي أقربه للبرتقالي، الأخضر بدنا نعمله مثل هيك، والأكوا بدنا نوديه للأزرق. والبيربل تبعنا برضه بنوديه لهون. هاي خليها. هسا نيجي للساتوريشن، زي ما حكينا بنعطي كمية الإشباع للون اللي بدنا إياه. بدي أزود الإشباع تبع الأحمر، أخفف البرتقالي، الأزرق بدي أخففه كامل، نفس الإشي البلو بس مش للدرجة هاي مثل هيك. عندي اليلو بنزوده شوية، الجرين زي ما هو، البيربل حكينا هيك، والماجنتا خليه زي ما هو. هسا اللومتريك اللي هو حكينا كمية الإضاءة اللي راح نعطيها للصورة تبعتنا. نيجي للشغلة اللي بعديهم اللي هي color grading. الكالر جريدنج بيتحكم بثلاث شغلات اللي هم الميد تون والهايلايت والشادو. فنحن اساسا عدلناهم في البيسكس، بس نحن حابين نغير لون الشادوز تبعونا، فبنتحكم فيهم من هون. حابين نغير اللون تبع الهايلايتس تبعتنا، الاضاءه تبعتنا، برضه بنقدر نغيرهم من الكالر جريدنج. ونفس الشيء الميد تون اللي هو الصوره بشكل كامل بنغير اللون تبعها او التون تبعتها، خلينا نحكي الاصح. فخلينا نشوف شو ممكن نعمل. يعني التون أنا حاب أعمله على صفار، والشادوز بدي أعطيهم العكس، بدي أعملهم على زراق خفيف، والهايلايتس بدي أعطيهم على لون هيك. فهيك بنكون خلصنا الكالر جريدنج. بعد هيك بدنا نيجي للديتيلز. طبعا اللايت روم لحاله بيعطينا إيش؟ شاربنس زيادة. فمرات نحن في صور تحتاج شاربنس زيادة إنه نزودها، وفي صور ما فيش داعي إنه. فمثلا على سبيل المثال خلينا نشيل الشاربنس. وعندنا النويز ريدكشن. النويز ريدكشن متى بيكون مفيد؟ لما تكون في عندنا صورة نحن مصورينها يكون الايسو تبع الكاميرا تبعتنا كان عالي، فبكون في عندنا زي مربعات البيكسلز فيهم زهري أحمر
في missing، يعني الألوان مفقودة من البيكسلز هذول، فبكونوا ألوان عشوائية. فنحن بهاي الحالة بنعمل إيش؟ noise reduction، بنحاول نخففهم، بس بالمقابل نحن راح تخف عنا إيش؟ الكواليتي تبعت الصورة، فراح تصير عنا الصورة فيها غباش. خلينا نيجي للشغلة اللي بعديها اللي هي اللينس كوريكشن. اللينس كوريكشن شو هو؟ لما نعمل enable profile راح نلاحظ إنه غير عندي الأطراف تبعت الصورة، لأنه أنا مصور الصورة تبعتي في عدسة 50 ملم، فبكون في عندي شوية شغلات راحت بالكومبرس، فاللايت روم هون برجع لك إياها وبصحح لك إياها، بصحح لك اللينز تبعتك. طبعا الريموف كروماتيك برضه بنعمل لها تشيك في اللينز كوركشن. نيجي للشغله اللي بعديهم اللي هي ترانسفورم. الترانسفورم إنه نحن نعمل كروب وتصحيح للدايمنشن تبعون الصورة، الأبعاد تبعتها. بس ما بنصحك تعمل هذا الحكي كلياته في الترانسفورم. ليش؟ لأنه حاعطيك طريقة تسهل عليك هذا الموضوع، وحنعمل الكروب كآخر خطوة في اللايت روم عشان نحن نروح ننزل الصورة تبعتنا على الانستغرام. ننتقل للشغلة اللي بعديها اللي هي الإفكت. الإفكت اللي عندك عبارة عن شغلتين، اللي هو الحواف في البيض والحواف في السود. إنك أنت بتعمل زي هيك مثلا في الصورة، أو بتعمل أبيض أسود أبيض، شغلة زي هيك، وبتقدر تتحكم أنت في الكمية قديش هي، يعني هاي شغلات للفينتج. طبعا نيجي للإشي اللي بعديه اللي هو الجين، فخلينا نشوف شو هو بيعمل. لو نلاحظ هون عندي، لو نزود الجين حنبلش نلاحظ إنه الصورة صار فيها مثل حبات هيك بيكسلز. الناس ليش بتستخدم الجين؟ مرات ممكن انت حاب تعمل الفينتج افكت للصورة، فممكن تعمله حتى 100 يعني الجين عادي، تطلع كتير حلو الصورة. انت بتقدر تكتشف وتعمل فيهم وتشوف شو اللي بناسبك بالضبط. وهسه بعد هيك بدنا نيجي لأهم إشي في اللايت روم، ألا وهو الكاليبريشن. هسه الكاليبريشن هو بصحح الألوان تبعت الكاميرا، يعني بجبرها إنها تتغير خاوة، خلينا نحكي زي هيك. فخلينا نشوف شو هو. وطبعا نحن دائما لازم ندير بالنا، لأنه ليش؟ أي تغيير خفيف في الصورة نحن بنعمله راح تتغير الصورة كاملة عندي. لو ننتبه كيف شو اللي بصير، يعني أي تغيير خفيف في الصورة راح تتفجر الصورة كاملة. فنحن لازم دائما نشتغل شحطة شحطة فيها. فخليني أنا أفرجيكم كيف أنا بعمل الكاليبريشن، لأنه في ناس بجوز كتير ما أساسا بتوصل الكاليبريشن، ما بتعرف شو هو أو ما بتستخدمه أساسا. خليني أفرجيكم شو بعمل أنا. أول إشي اللي هو عندنا هنا بنسحبه زي هيك، بنخفف الساتوريشن تبعته، بنيجي هسا على البلو بنعمله مثل هيك، بناخده على اللون الأقوى وبنخفف الساتوريشن تبعته. طبعا هسا بننتقل للبار الأخير اللي هو هاد، ندخل أول شي على الكروب. طبعا إذا شايفين هنا نقدر نغير الأشكال اللي نحن تبعتنا، الطريقة اللي نحن حابين نعمل الكروب فيها مثلا، فخلينا زي هيك. بعد هيك هنا نحن لأنه بدنا نعمل للإنستغرام، فالإنستغرام باخذ عندي 4 ب5 مثل هيك. طبعا هنا عندي إشي اسمه أنجل، فنحن لما نكبس الأنجل إذا في شغلات عندنا مش مستساوية في الصورة وحابين نحسن الأبعاد تبعتها، بس بنمسك وبنرسم الخط اللي نحن بدنا إياه، الصورة لحالها راح تتعدل. طبعا بعد ما عملنا كروب للصورة ننتقل للإشي اللي بعديه اللي هو السبوت ريموفل. هذا الإفكت نحن ممكن نستخدمه لشو؟ لتصحيح الحب الشباب اللي موجود في الوجه بيكون تمام. هذا كتير فعال، بس أنا هون عندي في الصورة ما في هاي الشغلات، فشو نحن بدنا نعمل؟ طبعا هون في عندي نوعين للبرش، اللي هو الهيلينج والكلون. الهيلينج اللي هو عشان نحسن البشرة تبعت الوجه ونخفف حب الشباب إذا موجود، أو حابين نشيل شغلات بالوجه نحن ما بدنا إياها. وفي إشي اسمه كلون. الكلون اللي هو بنسخ لك إشي معين، مثلا هون أنا في عندي إشي مش عاجبني فحاب أنا أشيله، فلو ننتبه شلي. بعد هيك الريد آي لما تكون أنت مصور بالفلاش أو تكون الدنيا ليل وصورت فلاش، فبكون عندنا في زي احمرار عند العينين، فبنكبسها هاد وهو بيشيل لك اياهم اوتوماتيكلي اللايت روم. طبعا نيجي للشغله اللي بعديها اللي هي الجريدينت فلتر. الجريدينت فلتر عباره عن نفس البيسكس اللي نحن اللي عملناه بس بشكل محدد. يعني انت بدك تحدد شغله معينه في الصوره، مثلا هيك انا حددت هذا الاشي،
حاب إنه أنا مثلًا أغمق، أوطّي الexposure، أزوّد الexposure. الشغلة اللي بعديها اللي هو الradial filter، نفس فكرة الitem اللي قبليه اللي كنا شغالين فيه، بس خلّيني أفرجيكم هون. مثلًا أنا حاب في trick أنا دايمًا باعمله في الedit تبعي، مثلًا أنا عندي الsubject تبعي، فعشان أجذب انتباه الشخص اللي بيتفرج على الصورة، تمام، باحاول أعطيه الإضاءة زيادة وأعتم الشغلات التانية اللي موجودة حواليه عشان العينين تنجذب لمين؟ للsubject تبعي لا شعوريًا. فعلى سبيل المثال خلّيني أفرجيكم، هون راح أوطّي الexposure. راح تحكوا ليش وطّيت exposure مش علّيت. في هون عندنا زر صغير اسمه invert، لمّا نعمل invert بينعكس الإشي اللي جوا الدويرة تبعتنا مثلًا، بصير عليه التعديل. لمّا تشيل الinvert الشغلات اللي خارج إطار الدائرة هي اللي بتتعدل. فمثلًا زي هيك، نيجي لآخر إشي عندنا اللي هو الadjustment brush، لو كبسنا عليها حنلاحظ إنه هون عندي صار في إشارة موجة، فأنا مثلًا حاب أغيّر لون السما تبعتي، فهون إحنا بنرسم. طبعًا هون في عندك اللي هو show selective mask، نكبس عليه عشان يفرجينا. هون نحن ممكن نغيّر أساسًا اللون للإشي المعين الsubject اللي نحن حددناه بالadjustment brush، ممكن نغيّر اللون. فعلى سبيل المثال هاي من هون غيّرنا لون السما. طبعًا هيك وصلنا لنهاية الفيديو تبعنا، وشرحنا كيف نستخدم اللايت روم وشو هي الأدوات اللي فيه وشو بتعمل الأدوات. فبتمنى إنكم تكونوا استفدتوا بهذا الفيديو، واعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب، ولا تنسوا تفعلوا الجرس عشان يصلكم كل الفيديوهات الجديدة اللي راح أصير أنزلها أسبوعيًا. والسلام عليكم.